يا شمس، انا واقف انا والرجاله قدام محلك اهو، مفيش اي حاجه بتحصل. حريقه حريقه يا جدعان. ايه حصل؟ حريقه ايه يا جدعان؟ حد جيب لي وكبت الميه يا جدعان. حريقه في الحاره اللي جنب الحاره. حريقه يا جدعان. طب خلي بالك يا حسن، الواد ده كده شكله بيلعب عشان يلهيك، واكيد بيحوم حواليك. لا ما تلاقيش، لو بيحوم يبقى بيحوم على موته. لو هرب هدفنك مكانه يا حسن. حسن ايه؟ نم. ايه؟ ايه؟ نم. الوقت ده اشتغلنا من الاول يا جدعان، وعارف الاول ان مفيش حاجه في محل شمس، ولعبوا بالموتوسيكل هنا والحريقه، كل ده عشان يطمن اللي معاهم فلوس انه بعيد عنهم. يعني ايه؟ يعني نلحق المخزن بسرعه. كلم شمس هاله بسرعه. بتقول ايه يا حبيب عمتك؟ يا اخي جاتك 60 خيبه، هات لي كل الرجاله اللي عندك وتعالى على هنا بسرعه، النمر اكيد جاي. يا فوره يلا بسرعه جهزي الرجاله جوه. يلا كده راح تشوف ايه. Yeah.